معقول يا جماعة الخير أنا أصحى من النوم على أمل جديد من عند رب العباد إنه هالحرب تخلص على خير؟ شوفوا خير، شوفوا هذا قوس قزح، ما بنشوفه غير لما الدنيا بتشتي وخيامنا الحمد لله بتتدمر. بس إنه المنظر هذا موجود لسه عنا في قطاع غزة، فالحمد لله والشكر لله، والله لا يطولها من شدة، ومش مسامح أي حد ما بشارك الفيديو أو بنشره.